100 مليون أمريكي في خطر، أغلى كارثة طبيعية في التاريخ، وحرب بين الأثرياء والفقراء الأمريكيين تلوح في الأفق. الدولة الأقوى عسكريا واقتصاديا تعاني الويلات، والحديث عن نهاية وشيكة كثر في الآونة الأخيرة، والنووي والدولار براءة من هذه النهاية. فإذا كنت تعاني في بلدك من نقص ما في المواد الغذائية فأنت بألف خير، ففي ولاية ميسيسيبي الأمريكية الأمر مختلف للغاية، وطوابير السيارات هذه تنتظر ساعات ليس لتعبئة الوقود، وإنما للحصول على عبوات مياه الشرب. بايدن يعلن حالة الطوارئ، وولاية كاليفورنيا تفرض قيودا صارمة. السود هم أكثر المتضررين في ولاية الميسيسيبي، وصراع طبقي يشتعل في لوس أنجلوس. جفاف تاريخي يضرب الولايات المتحدة هو الأقوى والأشد منذ أكثر من 1000 عام. ولكي تعرفوا تفاصيل الحكاية تابعوا هذا الفيديو للنهاية. لكن قبل أن نبدأ ندعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لكي تصلكم فيديوهاتنا الجديدة. تعد الولايات المتحدة بلدا متطرفا جغرافيا، فمن جبال روك المغطاة بالثلوج إلى المساحات المنبسطة في البراري، ومن الأراضي الرطبة في فلوريدا إلى صحاري أريزونا، تتنوع أنماط هطول الأمطار في هذه المناطق بحسب جغرافية كل منطقة. فبينما تحصل لويزيانا على أكثر من 60 بوصة من الأمطار سنوياً، يبلغ معدل الأمطار في الوديان والصحاري أقل من 10 بوصات. وسنوياً تكون الولايات المتحدة مع مناخ قاس في الشتاء. ففي عام 2019 اجتاحت العواصف معظم أمريكا، واجتاحت مياه الأمطار معظم أجزاء مدينة نيويورك، وضرب البرد شمال فلوريدا، وفيضانات في ميسوري وعواصف ثلجية أوقفت السفر لأيام. أمام هذه الأحداث كان من السهل التوقع أن هناك ما يكفي من المياه، ولكن في نفس الشهر خرج تقرير مدعوم من الحكومة صدم الأمريكيين، حيث أشار التقرير إلى أن أمريكا ستنفذ من المياه خلال أقل من 50 عاماً. وبحلول عام 2071 فإن ثلث الأمريكيين لن يتمكنوا من الوصول إلى المياه بشكل تام، وسيؤثر نقص المياه على معظم الولايات المتحدة، بما في ذلك السهول الكبرى الوسطى والجنوبية والجنوب الغربي. إلى جانب انخفاض هطول الأمطار يأتي ارتفاع درجات الحرارة التي تؤدي إلى التبخر، وتزيد من انخفاض المياه في البحيرات والخزانات والأنهار. وعلى سبيل المثال كل درجة من الاحترار في منطقة سولت ليك سيتي يمكن أن تخفض التدفق السنوي للمياه من الجداول المحيطة بنسبة تصل إلى 6.5%. هذه الدراسة كانت تتوقع الأزمة الكبرى التي يسببها الجفاف على الأقل بعد 30 عاماً، لكن آثار الجفاف بدأت تظهر بوقت أبكر مما هو متوقع له. فاثنان من أكبر الخزانات في أمريكا والتي توفر المياه والكهرباء للملايين معرضان لخطر الوصول إلى الجفاف التام نتيجة لأزمة المناخ والاستهلاك المفرط للمياه. بحيرة ميد في نيفادا وبحيرة باول في يوتا هما الآن في أدنى مستوياتهما على الإطلاق، ودخلا حالة البركة الميتة. وهذا يعني أن مستوى المياه في السدود لم يعد كافيا لتشغيل محطات الطاقة الكهرومائية. وتوفر كلا البحيرتان المياه والكهرباء لعشرات الملايين في نيفادا وأريزونا وكاليفورنيا وعدد من الولايات، كما أنهما يوفران مياه الري للزراعة. جفاف تكساس. أدى الجفاف والحرارة غير المسبوقة إلى حدوث أزمة مياه في جنوب تكساس، وذلك بعد انخفاض المياه في خزانات نهر ريو غراندي الذي يعتمد عليه ملايين الأشخاص وما يعادل قيمته $1,000,000,000 من الزراعة. بحيرة فالكون هي إحدى هذه الخزانات التي باتت اليوم ممتلئة بنسبة 9% فقط. أما خزان أميستاد خسر ثلثي المياه التي كانت فيه، وهذا أدنى مستوى تصل إليه الخزانات.
لتبدأ مقاطعات جنوب تكساس بإصدار إعلانات الكوارث، بينما تكافح المقاطعات الأخرى لمواكبة الأزمة المتفاقمة. تدعو خطط الطوارئ إلى نقل مياه الشرب بالشاحنات، وهناك خطط أخرى لمد خطوط الأنابيب إلى طبقات المياه الجوفية البعيدة. كشفت المياه المتلاشية من ظروف الجفاف في جميع أنحاء العالم عن عدد لا يحصى من الأشياء في أوروبا، فقد ظهرت عشرات السفن الحربية النازية في نهر الدانوب، وكشفت المياه المتراجعة في نهر اليانغتسي بالصين عن 3 تماثيل بوذية، وقد ظهرت أجساد بشرية وسفن غارقة في بحيرة ميد بولاية نيفادا التي توفر المياه لملايين الأشخاص. لكن لعل أغرب ما ظهر إلى الآن هو آثار ديناصورات عمرها 113 مليون عام ظهرت في ولاية تكساس بعد انحسار مياه نهر بالوكسي. وبسبب الجفاف فإن نحو 900 شخص في ميشيغان قد يعانون من انقطاع في المياه، وذلك على إثر انقطاع المياه من منشأة بحيرة هوران. لكن الأزمة الحقيقية لا تكون على المياه فقط، وإنما عن حرب قد تشتعل بين الولايات الأمريكية. صراع طبقي وعنصري. يستخدم كل أمريكي من 80 إلى 100 جالون من المياه يومياً، ويقدر إجمالي الاستخدام اليومي للبلاد ب345 مليار جالون. بحلول عام 2100 سيزداد عدد سكان الولايات المتحدة بما يقرب من 200 مليون، ليبلغ إجمالي سكانها حوالي 514 مليون شخص، وهذا يعني المزيد من الإجهاد المائي. وأدت موجة الجفاف العالمية إلى فرض قيود على استهلاك المياه في أكثر المناطق ثراء في العالم، مثل مدينة لوس أنجلوس التي تشتهر بكونها مركزاً لصناعة السينما العالمية. لتبدأ ولاية كاليفورنيا خطة طارئة لخفض استهلاك المياه بنسبة 35% وخفض عدد الجالونات التي يستخدمها الشخص يومياً. لكن ذلك أظهر تشققاً في المجتمع الأمريكي، إذ وردت العديد من الشكاوي من قبل السكان محدود الدخل بخصوص أن الأثرياء يفرطون باستهلاك المياه، ليبدأ البعض منهم ببيع المنازل والانتقال إلى ولايات أخرى. وتكرر هذا الأمر في ولاية ميسيسيبي الأمريكية التي شهدت بعض الفيضانات مؤخراً. لكن في هذه الولاية كان الاختلاف عنصرياً وليس طبقياً، بعد أن توقفت محطات معالجة المياه بشكل مفاجئ، وأصبحت عاصمة الولاية جاكسون بلا مياه للشرب حرفياً. السكان أرجعوا إهمال السلطات في إيجاد الحلول، لكون معظم سكان الولاية من أصل أفريقي. برأيك إلى أين تتجه الأوضاع في الولايات المتحدة؟ وهل نشهد صراعاً طبقياً قد يتحول إلى نزاع مسلح بين الولايات الأمريكية؟ للمزيد شاهد من هنا فيديو الشحن البحري، المسمار الأخير في نعش أوروبا.